ثلاثة بالله العظيم ما سبته، كل ما رجعه هو اللي كان بيهرب. وحياة بنتي أبا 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 لا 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 سيبني دول، العيال سرقوا كل الورث، ما فاضلش إلا دول عشان أنا آكل. الله يخليك سيبهم ياكل، عاوز أكل بقى. الله يخليك، الله يخليك. لا عاوزك ما تخافش، ما تخافش يابا، انا رحيم، انا رحيم ابنك، انا رحيم يابا. رحيم رحيم ابني حبيبي يا حبيبي يا حبيبي رحيم. سبتني يا رحيم، ما جيتش ليه؟ استنيتك، استنيتك كتير يا رحيم، تيجي تفطر معايا وتحكي لي زي ما قلت لي، بس انت ما بتجيش، ما بتجيش، ما بتجيش. غصب عني يا ابني. يا حبيبي يا ابني. بس اديني جيت لك اهو. يا حبيبي. وعمري ما هسيبك ابدا. رحب. رحاب اللي سابت ابوها مرمي في الشارع، هتسأل على اخوها؟ غصب عنها يا رحيم، كلنا اتكسرنا بعد سجنك. طب على الاقل كانت شافت لكم شقه تقعدوا فيها انت وهشام. عملت كده يا ابني، صدقني عملت كده، بس اللي ما يتسماش عرف، جه طردنا منها. الله يحرقك يا سيد، يطردكم من بيتكم. يا ريت طردنا بس يا ابني. عمل ايه تاني يا ابو؟ ما تحكي لي. اقول لك ايه ولا ايه يا رحيم يا ابني؟ اقول لك ايه؟ اقول لك ان اخوك اترمى في الشارع واتهان واتضرب، ولما جيت احوش عنه ما راقوش سن يا رحيم. وهيكون حد فيهم مد ايده عليك يا ابو؟ ربوني في الشارع أنا كمان بالجرابية اللي عليا، بقى أخوك مرمي جنبي بينزف من كل حتة في جسمي، وأنا عمال بعلوي صوتي أصرخ عشان حد يساعدني. مفيش، هجيب لك حقك يابا، والله اللي جاب لك حقك، وعد مني لا خليهم يدفعوا تمن كل دقيقة مرت عليك وانت في الشارع. انت هتفضل طول عمرك كده مالكش دعوة؟ تخلف وترمي مش مهم، خلي امها تربيها او ما تربيهاش. بص يا داليا، انا اللي فيا مكفيني، واخر حاجة عايزها ان حد يلومني على حاجة. أنا بقى لازم ألومك عشان أنا ما لومتكش على اللي أنت عملته معايا من زمان. أنت طول عمرك مخليني حاسة إن أنا يتيمة مع إنك عايش. أنت عارف يا بابا، أنا عمري ما حسيت بوجودك. عارف يعني إيه بنت تحس إن ملهاش ظهر؟ عارف يعني إيه أحس طول عمري إن أنا خايفة؟ لأن أنا عارفة أول ما هتسند عليك حقها. شفت بقى أنا ليه لازم ألومك؟ لما أنا وحش قوي كده ما خفتش أوقعك ليه وأنت مستخبية عندي هنا؟ علشان أنت وقعتني من زمان أصلا. أنا عارف يا رحيم، عارف كل حاجة، وعارف أنت ليه دخلت الأحداث، عارف، بس مش قادر أتكلم.
وعارف انك انت اللي حرقت الراجل اللي كنت عارف يابا، كنت عارف. وساكت وانا اللي كنت مخبي عليك طول السنين اللي فاتت عشان تفضل راسك مرفوع، عشان تفضل بدر السيوفي. ده انا كنت خايف اقول لك لكسرك. بعد ما اتخذت الاحداث امك جت وحكت لي على كل حاجه، كل حاجه. حكت لي عن البيت اللي كانت بتغنم فيه من ورايا عشان تجيب لكم فلوس تعليمكم. حكت لي كمان على صاحب البيت عمل فيها ايه بالظبط. اتحجمني يا حبيبي امجي، النار ولعت جوايا. كان جوايا غل يغطي الدنيا دي كلها سواد. محدش هون عليا لما عرفت ان انت خدت بطاري يا رحيم. خدت بطاري بعد ما خرجت انت بالاحداث. جريت عليك عاوز اهلك وامشي بيك وسط الناس واقول لهم بعلو صوتي ابني اهو، ابني راجل طول عمره راجل، ابني اهو. بس اول ما عيني جت فقيمة كسرت منك يا رحيم. متقولش كده يا بابا، ده انا عايش بحسك في الدنيا دي. ده انا من غيرك يابا على فكره ما اقدرش اعيش والله. ربنا ما يحرمني منك. ارفع راسك، ارفع راسك. انا راسي يا ابني هتفضل مرفوعه طول ما انت جنبي. ايوه طول ما انت جنبي يا رحيم. ما اقدرش استغنى عنك يا بابا. بابا والله بابا والله هفهمك. بص أنا عارفة أي حاجة هو حقك والله، بس حبيبي تفهمني. الكلام ده حصل إزاي؟ أنت عارف؟ الكلام ده حصل ازاي؟ قولي ان هو كان غصب عنك. ما تزوديش كسرتي، ما تزوديش كسرتي. قولي ان هو خطف وكتفك، هو شربك حاجه؟ ايوه. الكلام ده حصل فين؟ انتي حصل فين؟ عندي واحد صاحبه، انا مش فاكره حاجه والله، مش فاكره حاجه. تغيرتي، تغيرت يا ريم، شكلك اتغير، شكلك اتغير. انت ما بقيتيش ريم، انت ريم، انت ريم اللي انا ضيعت عمري عشانها، انت ريم اللي انا حاربت الدنيا كلها عشان بسمه من نور عينيها. دلوقتي خلاص النور بقى ضلمة. خلاص
ما بقيتيش ريم. ايوه ما بقيتيش ريم حلم الحاجاتي. ما بقيتيش ريم حلم الحاجاتي. ما بقيتيش ريم حلم الحاجاتي. حلمي حلمي قتل زياد. زياد ايه اللي انت بتقوله ده؟ زياد لا لا طبعا. زياد ايه؟ ادعيله بالرحمه، ادعيله بالرحمه. رحمه انت كمان. زياد مين اللي مات؟ انتوا بتقولوا ايه؟ انتوا بتقولوا اي كلام؟ زياد مات ازاي؟ ابني ابننا هو فين؟ غيرك انت يا رحيم. طب وعزة جلالة الله ما هتحضر دفنة ابني يا رحيم؟